اهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد، المره من وحده من اغلى المدن على قلبي انا شخصيا، برلين. العاصمة الألمانية برلين. هالمدينة يمكن ما تكون الأحدث ولا الأغنى ولا الأجمل، بس هون بتحس حالك حر، فيك تعمل شو ما بدك وتكون كيف ما بدك. الناس هون كتير كول، يعني إذا بتمشي بالشارع لابس كيس خيش ما حدا بيطلع فيك ولا بيهتم. برلين فيها عدد غير نهائي من الأماكن اللي ممكن تزوروها والمعالم السياحية والمتاحف. فيها طبعا معالم سياحية كثير معروفة مثل البراندبورغر تور، هولوكوست ميموريال، الغايشتاغ أو البرلمان الألماني. محلات اللي ما في حدا ما حكى عنها، كل الناس ببرلين بتعرفهم، وإذا بتسأل ولد صغير ببرلين بدلك عليهم. لهيك ما رح أحكي بهالفيديو عنهم، مو تقليلا من أهميتهم، بس إذا بدي أحكي عن كل شيء في الفيديو رح يضل 3 ساعات. بهالفيديو رح أحكي عن المحلات اللي مو كتير مشهورة، بس برأيي بتستحق انه نروح عليها اكثر من المناطق التقليديه اللي بيروحوا عليها الناس كلياتها لانها احلى. الفيديو راح تكون معي رند، صديقتي من زمان ووحده من سكان برلين، اللي راح تعطينا شويه انسايدر تيبس اللي ما بيعرفها الا اللي ساكنين ببرلين نفسهم. من ايجابيات برلين انه التنقل هنيك كتير سهل، يعني المترو تبعه او الاوبر بضل شغال 24 ساعه، والباصات نفس الشيء. فاذا حابين تروحوا بسياره فانا ما بنصحك ابدا تروح بسيارتك او تستاجر سياره هنيك، لانه السواقه ببرلين صعب كتير، ناهيك على انه ما في محل تصف السياره. في 1000 وسيله مواصلات سهله وبتربط برلين ببعضها وشغاله 24 ساعه كل اليوم. كل اللي بتحتاجه هو هاي البطاقة الشغالة 24 ساعة ببرلين، واللي بتكلف 8.80 يورو فقط. فيك تختمها بالمحطة نفسها، ومن تاريخ الختم شغالة لمدة 24 ساعة. بأسوأ الأحوال وإذا معك أغراض كتير حابب تنتقل بسيارة، ففي عندك أوبر، وهذه المواصلات اللي ممكن تستخدمها هو السكوتر المنتشر بأوروبا كلياتها. وبنفس الطريقة فيك تاخذ حتى مسكليت أو موتور إذا عندك شهادة السواقة الألمانية أو أوروبية. وهلأ بعد ما أمنا على التيكت صار فينا نبلش جولتنا ببرلين. رح نبلش الجولة بجينيوس دافنشي، واللي هو معرض بيفرجيك أعمال الفنان ليوناردو دافنشي، بس بطريقة كتير غريبة ومسلية وبطريقة اللعب، يعني انت نفسك رح تكون جزء من هالشو. تقنيات عالية وحديث كتير، بتاخدك على عالم تاني كتير حلو. What incredible things we can do today. العرض مدته ساعة. التيكت تنشرى اونلاين او بالمعرض مباشر، وبتكلف تقريبا 25 يورو. العرض كان روعة، يعني حتى لو الواحد ما بيعرف بالفن، ما بيهمه الفن، ما بيعرف دافنشي، بغض النظر اذا انت بتحب هالشغلات او لا، المعرض بياخدك على مكان تاني تماما، هيك مكان مثل الحلم، حياة تانية لمدة ساعة كاملة من الوقت. أحلى شيء مبهر، أحلى شيء الأبراج والكواكب، في حالي بالفضاء عم طير. أنا حبيت المزيج بين الفن وبين إنه الواحد كمان فيه يشارك بالعرض، بإنه يرقص بالضبط، إبداع على الحيط، فيك تشارك مع العرض تماما. هاي الألعاب اللي لعبناها على الحيط كتير كانت بتهلي، نعمل رياضة كمان. كتير كرياتيف الصراحة الشو، عن جد كتير رائع، فكرة بجنن، ينصح به. روح. نحن حاليا بفيتنبرغ بلاتس. هالمنطقة أكثر شيء مشهور فيها هي كنيسة ويليام أو بقايا كنيسة ويليام اللي تدمرت بسبب الحرب، واللي انتركت على حالها بدون ترميم حتى تذكر الناس ببشاعة الحرب. وعلى بعد دقيقة واحدة من الكنيسة منلاقي واحد من أهم وأفخم وأكبر مراكز التسوق بأوروبا، الكاديفي.
المنطقة كلها عبارة عن محلات للتسوق، بس هالمركز بيقدم لك فخامة التسوق بأغلى وأشهر الماركات العالمية المجموعة بمكان واحد. بالطابق السادس في تجمع لعدد كتير كبير من المطاعم من كافة أنحاء العالم، بتلاقي فيها كل شي ممكن تتخيله من أكلات وحلويات ومشروبات. الطابق الأخير عبارة عن مطعم سيلف سيرفيس مع قعدة تحت سقف البلور وإطلالة رائعة. وإذا رحتوا على الكارديفي فما تنسوا تجربوا مطعم نيو برجر اللي بيقدم أطيب برجر ممكن تدوقوها بحياتكم. محطتنا التالي هو متحف الشمع مدام توسوس النسخة الألمانية. المتحف موجود جنب براندنبورغ أتوا. المتحف يقدم لك تجربة إنه تشوف المشاهير بأشكالهم وأحجامهم الحقيقية وكأنهم واقفين قدامك، بس بهالمتحف رح تلاقي مشاهير ألمان أكتر بكتير من العالميين. لهيك إذا ما عندك خبرة أو عندك شوية فكرة عن الموضوع وما بتعرف كتير مشاهير ألمان فممكن ما يعجبك المتحف. التيكت بتكلف 24 يورو وبتنشرى مباشرة من المتحف. من النشاطات اللي ما لازم تفوتوهم لما تكونوا ببرلين هو الفلو ماركت اللي بيصير يوم الأحد بكتير مناطق ببرلين. الفلو ماركت هو نفس فكرة البازار أو سوق الجمعة اللي بيصير بالبلدان العربية. ببرلين له طابع مميز بسبب طبيعة برلين المميزة بكل شيء. بهالماركت رح تلاقوا أشياء غريبة عجيبة وبيغلب عليها طابع الهيبيز. أحلى شيء بالفلو ماركت هو الناس الموجودة هون، يعني هون بتشوف ناس أشكالها كتير مميزة، لوكات غريبة عجيبة، بس شيء كتير حلو. وطبعا ستريت فود اللي كتير طيب. في كتير أسواق من هالنوع يوم الأحد ببرلين، بس اللي أنا بنصحكم فيه هو الإير آفي الموجود جنب الإيست سايد جاليري. وهيك فيكم بعد ما تخلصوا من الفلو ماركت تروحوا مباشر لعند الجزء المتروك من جدار برلين واللي حولوه لمعرض فني بيعرض أعمال أكثر من 100 فنان من كافة أنحاء العالم، واللي إجوا ورسموا على الجدار بعد ما سقطت الشيوعية رسمات مليانة رسائل إنسانية وسياسية. نصيحة يا جماعة، إذا حابين تجوا على برلين فحاولوا تضبطوا الجي بأنه الجو يكون حلو، يعني مثلا بالصيف بأوغوست بشهر 8 7 9. عم احكي لكم عن الجو لأنه محطتنا التالي لازم يكون الجو حلو لحتى تقدروا تروحوا عليها، اللي هي فيلت بالون أو منطاد العالم الموجود ببرلين. فيلت بالون هو واحدة من أحلى التجارب اللي ممكن تعملوها لما تكونوا ببرلين، بس في شوية صعوبات مثل إنه الجو لازم يكون منيح، ما يكون في هوا كتير لحتى يقدروا يطيروا، زائد إنه في وقت انتظار طويل أحيانا، والسعر يعتبر بالنسبة لأسعار برلين شوي غالي.
نحن حاليا بأعلى بونت. الطلعة كتير حلوة، التجربة رائعة يعني بصراحة بتستاهل انه الواحد يستنى. تجربة رائعة. الناس اللي بيحبوا المرتفعات. في حال كنتوا حابين تشوفوا برلين من فوق بس مو حابين فكرة المنطاد يمكن بتخوفكن او مو حابين تستنوا وقت طويل على الدور او يمكن ما يطيروا بهذا اليوم اللي انتم موجودين فيه، ففي طريقة تانية اللي هي بانوراما بونك موجودة ببوتسدامر بلاتس بالقرب من المنطاد، 5 دقايق مشي بيناتهم، وبالقرب كمان من البراندنبورغ توا. تيكيتات بتنشرى من داخل المبنى مباشرة. التيكيتات بتسمح لكم تطلعوا على سطح البناية لحتى تقدروا تستمتعوا بالمنظر البانورامي على برلين. اطلع لي رائعة والمنظر كتير حلو، تجربة ظريفة. أكتر شيء حلو إنه الأسانسير اللي بتطلعوا فيه هو أسرع مصعد بأوروبا أو يمكن بالعالم كمان، لأنه ثواني بدون ما تحسوا ما تشوفوا حالكم صرتوا فوق، يعني بأقل من كذا ثانية بتكونوا بالطابق 23 بدون ما تحسوا أصلا إنه كان مأسرع، يعني بيفتح الباب بسكر بتلاقوا حالكم فوق. تجربة حلوة، فإذا كنتوا قريبين اطلعوا فيها لأنه بتكلف 7 يورو مو كتير. بالإضافة لوجود كافيتيريا فوق فيكن تستمتعوا بالمنظر وانتوا عم تاكلوا او تشربوا شي. وعلى الطرف الثاني من الشارع مباشرة بتلاقوا السوني سنتر، واحدة من الشغلات اللي مشهورة ببرلين واللي هو مجمع تجاري فيه محلات وكافيتريات، متحف والسينما. شكله كتير حلو حديث ومكان مناسب جدا لترتاح شوي بعد مشوار طويل. أما عشاق الشوكولا فما لازم يروحوا عليهم زيارة واحد من أكبر محلات الشوكولا بالعالم، غاوش أو بيت الشوكولا، اللي بيمتد ل3 طوابق كبار مخصصين فقط للشوكولا. حتى البعض بيعتبروا متحف بسبب مجسمات الشوكولا الكبيرة لأهم رموز برلين. الطابق الأخير عبارة عن كافيتيريا ممكن تجربوا فيها كل أنواع الشوكولا اللي بيقدمها، وحتى فيكن تصمموا لوح شوكولا على طلبكم. غالبا وانتو رايحين على الشوكولادن هاوس رح تمروا بوحدة من معالم برلين السياحية تشيك بوينت شارلي، اللي هو حاجز من الحواجز التفتيش اللي كانت موجودة لما كانت برلين مقسمة لقسمين. خلال أزمة برلين صار في مواجهة بين الدبابات الأمريكية والسوفيتية لفترة من الزمن بهالمنطقة، ولو واحد من الجنود ضارب رصاصة وحدة باتجاه الخصم كانت حتصير حرب عالمية ثالثة. انترك الحاجز ليومنا هاد كرمز للحرب الباردة، وصار مع الأيام معلم جذب سياحي. بجانب هالحاجز في معرض صغير بيعرض صور عن هالفترة، وفي محلات بتبيع تذكارات، وحتى فيكن تشتروا الصفحة الأولى من الصحيفة اللي نشرت خبر موت هتلر بوقتها. هيك بنكون خلصنا جولتنا ببرلين. لسه الفيديو ما خلص لانه في قسم طبعا للاكل والمطاعم، البارات، الشيشه بارات، بس هدول بدهم فيديو لحالهم لانه برلين فيها مثل ما قلت لكم كثير محلات لازم تروحوا عليها. اتمنى تستفادوا من هالفيديو اذا رحتوا على برلين. اذا حبيتوا تعرفوا معلومات اكثر، تفاصيل اكثر، فيكم تفوتوا على الانستغرام هايلايت برلين، فيكم تلاقوا هنيك كل التفاصيل والاماكن اللي كنت فيها بالترتيب. اذا عجبكم الفيديو حطوا لنا سبسكرايب ولايك وبتعرفوا الكمالي، وباي باي.